سلام خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ونلقاكم على فيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الحلوة كتجي رائعة البنات، دوزاتاي، جربوها غادي تعجبكم ان شاء الله باذن الله. عندنا هنايا 4 البيضات، وعندنا كاس سنيده، كاس الزيت، وعندنا واحد شوية القشور الحامض وشوية الملحة، وعندنا كوبيل، وعندنا هنايا confiture للتزيين والكوك، وعندنا الدقيق اللي غادي يخلط لينا هاد الحلوة هادي. هادو هما المقادير اللي عندنا، وعندنا 2 خمارات. هانتوما كما كتشوفوا، اللي بغات تزيد كاكاو مسوس تزيدو على حساب اللي بغات اللون غامق تزيد كاكاو مسوس ماشي مشكل. كما كتشوفوا درت 4 البيضات، شوية الملحة، ودرت كاس سنيده وكاس الزيت. اللي بغات تضوبل المقادير تضوبلهم البنات باش تخرج ليها كمية كثيرة. حتى هاد الكمية هادي راه كتخرج المقادير كيخرجوا كمية لا باس بها. ديروها شوية د القشور الحامض ولا ديروا نكهة الحامض ماشي مشكل. ودرت 2 خمارات، ودرت الدقيق اللي جمع ليا هاد الحلوة هادي. هانتوما كما كتشوفوا غادي نزيدو الدقيق شوية بشوية. زربت لكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل. وغادي نقسموا العجينة على 2، واحد الكويره غادي نخليها كما هي، وغادي نزيد ليها شوية ديال الدقيق. هانتوما كما كتشوفوا باش نزيدو ليها الدقيق حتى ما تبقاش تلصق لينا، حيت غادي نطلقوها بالدلاك. وهاد الاخرى غادي نزيدو ليها كوبيل على حسب البنات، كل وحده وهداك الشيء اللي بغات اللون غامق تزيد بزاف ديال الكوبيل، تزيد واحد 3 د المعالق كبار هكاك. بغات اللون مفتوح دير غير شوية، علقه ونص. كل وحده على حسب كي بغات اللون ديال الحلوة ديالها. كما كتشوفوا هاني دابا قسمت الحلوة على 4 الكويرات، 2 كويرات صفرات بحال ما هكايا، و2 كويرات كحلات. هانتوما كما كتشوفوا غادي ناخذ واحد الكويره الصفراء غادي نطلقها بدلاك، وغادي نحطها جانبا، وغادي ناخذ ثاني واحد الكويره في كحلة نطلقوها بحال الاخرى، وغادي نحطوها فوق منها. وغادي ناخذ ثاني الكويره الصفراء ثاني ونطلقوها ثاني بحال ما هكايا ونحطوها فوق منهم. راه كلشي باينة البنات، ساهله هاد الحلوة هادي كتوجد في دقائق. هانتوما كما كتشوفوا وغادي نحاولوا نقادوهم مزيان في الجناب باش ما تجيش وحده كبيرة وحده صغيرة، ديروهم قياس واحد. وغادي ناخذوا هاد العجينة ديالنا غادي نطلقوها كاملة كلهم خطره وحده. هانتوما كما كتشوفوا وحده بيضة وحده كحلة وحده بيضة وحده كحلة من الفوق. ودابا غادي ناخذوا واحد الطاوه غادي ندهنوها بشوية الزيت كما كتشوفوا، وغادي نحاولوا نقادو هاد الحلوة ديالنا في هاد الطاوه هادي، غنحاولوا نقادوها مزيان. وغادي ناخذ واحد الفرشيط ولا واحد كيضون، وغادي نحاولوا نثقبوا هاد الحلوة ديالنا. راه كتجي رائعة البنات، جربوها غادي تعجبكم ان شاء الله، ديال الزمن الجميل، قديمة هاد الحلوة هادي كيصيبوها والدينا، كتجي زوينة. ودابا دخلتها للفرانه البنات، الفران يكون سخون، يكون شاعل من الفوق ومن التحت، ونقصوا البوطه، وراه كطيب دغيا دغيا البنات، ما كتعطلش في الفران. وخديت واحد القرعة صغيرة ديال ال confiture، اي confiture بغيتوها البنات، المشماش ديال، المهم اي confiture بغيتوه. وغادي نحاول نسرحو فوق هاد الحلوة ديالنا، تكون سخونة البنات، غير نخرجوها من الفران نحاولوا نسلحوا هاد ال confiture هذا فوق الحلوة ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا اللي بغات دوبل المقادير دوبلهم، ودير اللي عندها الفران ديال الغاز ديرها في طاوه كبيرة. هادي دابا درتها غير في الفران ديال الضو ديال 60 سنتيم. وغادا ندردر دابا هاد الكوك فوق منها. اللي بغات تاخذ هاد الكوك المنيل تاخذو، اللي ما بغاتش دير هذاك الاخر اللي ما مطحونش مزيان. من الاحسن صراحة هذا كيجي احسن من هذا. غير انا خديت هذا اللي qualité ديالو شوية دايرة. هانتوما كما كتشوفوا دابا غندخل ليه هاد الحلوة ديالنا واحد شوية، وغادا ناخذ واحد السكين وغادا نحيدو ليها، نقطعو ليها الجناب، وغادا نحاولوا نقطعوها كل وحده وعلى حسب كما بغات تقطع هاد الحلوة هادي. اللي بغات تقطعها مربعات، اللي بغات تقطعها مكعبات، كل وحده وعلى حسب كيف بغات هاد الحلوة هادي تقطعها. راه كتجي رائعة البنات، جربوها راه غادا تعجبكم ان شاء الله باذن الله. ودابا غادا ناخذ واحد القراضه وغادا نحاولوا نقطعوا هاد الحلوة ديالنا. انا كنقطعها مكعبات، غير انا درتها شوية كبيرة. هانتوما كما كتشوفوا كتجي على هاد الشكل هذا، كتجي رائعة البنات. ديروها في شي بواطه وحطوها في الثلاجة. هانتوما هذه هي الحلوة ديالنا، راه كتجي على هاد الشكل هذا. كما قلت لكم اللي بغات دير لون يكون غامق مازال تزيد كاكاو مسوس ولا تزيد كوبيل اكثر، اللي ما بغاتش المهم على حسب كل وحده كي بغات هاد الحلوة هادي اللون ديالها. هانتوما راه كتخرج كمية كثيرة، وزايدون انا راه قطعتها طرفه كبار. هانتوما هاد الجناب هادو بلا ما تضيعوهم، نتوما راه مزيانين، نعطيهم للوليدات الصغار ياكلوهم بالعشق. هانتوما كما كتشوفوا الحلوة ديالنا راه كتجي على هاد الشكل هذا، كتجي رائعة البنات. كتخرج كمية كثيرة. وهذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا، وبسلامه عليكم. الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.